بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس مات كو ان. المهم في هذه الحصه هذه ان شاء الله غادي نشوفوا التمرين رقم 10 بالنسبه لي زانتيغرال سامبل. هو التمرين اللي غتلقاوه في صندوق الوصف، هو نفس التمرين ديال اللي تحط في ليكزامان ديال فيس تكنيك من لاناليز 2 2020 2021. شفنا التمرين الثاني حيت هذا ليكزامان كان فيه جوج تمارين، كان فيه هذا التمرين هذا ديال سويت ديفين ولا سويت ديفيني بار ان انتيغرال، وكان فيه التمرين الثاني ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال راه درناه غتلقاه في البلاي ليست ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال. اذا التمرين هذا قال لك اون كونسيدير لا سويت اي ان حيث ان ان اكبر من او يساوي جوج ديفيني بار اي ان هي لانتيغرال من 0 ل 1 ديال اكس على بويسونس ان موان 2 ليكسبونونسيال ديال موان 12 اكس دي اكس. اذا هذه هي السويت اللي عندنا هنا. التمرين فيه دو بارتي، البارتي الاولى فيها جوج الاسئله والبارتي الثانيه فيها جوج الاسئله. المهم البارتي الاولى اشنو قال لك؟ قال لك مونطري كو pour tout x appartenant à l'intervalle 0,1 يعني pour tout quel que soit x appartenant à l'intervalle 0,1 زيد on a شنو هاد x على بويسونس n موان 2 في ليكسبونونسيال ديال ناقص جوج x راه محصور ما بين 0 وما بين x أس ان ناقص جوج. مزيان، هذه هي اللي غنبينو هنا. يقدر يقول لك بين هذه بلاش ما يقول لك كيلكو سوا ان ابارتون انترفال 0 1. علاش؟ حيت انت الانتيغرال في عندك في 0 1، يعني انت خصك تستنتج ان اكس راه كيفاري من 0 ل 1. صافي، غنبداو من اكس كيفاري من 0 ل 1 باش نبينو هذه. عندنا سيدي اكس محصور ما بين اش و اش، محصور ما بين 0 و 1. حنا في الاكسبونونسيال شنو عندنا ناقص جوج اكس، يعني هذه خصني نضربها في ناقص جوج، يعني انطلاقا من هنا ناقص جوج اكس محصوره ما بين اش و اش. ملي ضربت في ناقص جوج اللي هو عدد سالب كيتبدل الترتيب. هنا ناقص جوج في واحد راه هي ناقص جوج، وهنا ناقص جوج في زيرو راه هي زيرو. مزيان، هنا شنو عندنا ليكسبونونسيال ديال ناقص جوج اكس. كنعرفوا باللي ليكسبونونسيال واحد الفونكسيون كرواسون سوغ ار، هي ديفيني سوغ ار فيغ ار بلس نجمه، يعني هي كرواسون. صافي، كرواسون يعني واحد الفونكسيون كرواسون يقول لك داخل عليهم هادو بنفس الترتيب. يعني هنا ليكسبونونسيال ناقص جوج اصغر من او يساوي ليكسبونونسيال ناقص جوج اكس، وهنا اصغر من او يساوي ليكسبونونسيال ديال زيرو. مزيان، هنا نزيد غير واحد البلان. اش كنعرف؟ كاين سوا اكس ابارتونوا ار اكسبونونسيال ديال اكس كبيره كما كانت شنو راه هي اكبر قطعه من زيرو. صافي، ليكسبونونسيال كدير فيه اي حاجه كتخرج اكبر قطعه من زيرو. اي شنو ليكسبونونسيال ديال ناقص جوج اكس مالها اكبر قطعه من زيرو. ليكسبونونسيال ديال ناقص جوج اكس اكبر قطعه من زيرو. هادي راه معروف، كالكو سوا اكس ابارتونوا لانترفال 0 1 و ابارتونوا ار. حنا خدامين على هاد لانترفال وصافي. اذا بالنسبه لي هنا ليكسبونونسيال ديال ناقص جوج اكس راه اصغر من او يساوي شنو هو ليكسبونونسيال زيرو؟ راه هو واحد. وحنا قلنا هادي نساها. صافي، هادي غير حيت مشيتي بالديفينيسيون انت خصك تخرج في هادشي. ليكسبونونسيال ناقص جوج اكس مالا اكبر قطعه من زيرو. يمكن لي نقول باللي الاكسبونونسيال ناقص جوج اكس مالا راه هنا اكبر من او يساوي زيرو. من انك تمشي من اكبر قطعه او يساوي عادي. صافي، ولكن شي حاجه اكبر من او يساوي زيرو انت دير ابليكاسيون انها اكبر قطعه من زيرو، لا غلط. ولكن من هنا لهنا ممكن زيد داك تساوي، ومن هنا ترجع لهنا لا. اذا ما علينا، ليكسبونونسيال ناقص جوج اكس كيلكو سوا اكس ابارتونون انترفال 0 1 هنا راه اكبر من او يساوي زيرو. غادي نحطها هنا باللون الاخضر. صافي، حيت هادي راه اكبر من او يساوي زيرو ليكسبونونسيال ناقص جوج اكس. اذا دابا لاحظ معايا شنو مازال خصني باش نوصل لهادي. خصني نضرب في اكس اس ان ناقص جوج هنا، ياك؟ كالكو سوا اكس ابارتونون لانترفال 0 1 وكالكو سوا ان اكبر من او يساوي هاد الجوج هادي. شنو كالكو سوا اكس؟ شوفوا هنايا اسود ولا ازرق. المهم كالكو سوا اكس ابارتونون لانترفال شنو 0 1 اي كالكو سوا ان اكبر من او يساوي جوج. شنو عندنا؟ اكس على بويسونس ان موان 2 راه اكبر من او يساوي زيرو، حيت اكس هنا راه اكبر من زيرو، وهنا ان واحد العدد كينتمي للمجموعه ان واكبر من او يساوي جوج. يعني القيمه الاولى اللي يقدر يديها شحال هي جوج. اكس اس جوج ناقص جوج هي اكس اس زيرو اللي هي واحد، يعني هذه راه ديما اكبر من صفر. يعني الا ضربتيها في هادو بثلاثه عادي ما يتبدلش الترتيب.
يعني نرجعو دابا غادي نضربو هادي في اكس اس ان ناقص جوج، وهادي في اكس اس ان ناقص جوج، وهادي في اكس اس ان ناقص جوج. اذا هنايا زيرو في اكس اس ان ناقص جوج هي زيرو، هنا اصغر من او يساوي، هنا اكس اس ان ناقص جوج اكسبونونسيال ديال ناقص جوج اكس، وهنا اصغر من او يساوي اكس اس ان ناقص جوج غنضربها في واحد راه هي اكس اس ان ناقص جوج. واش وصلنا لهادي ولا لا؟ وصلنا ليها صافي. هاهي اكس اس ان ناقص جوج اكسبونسيال ناقص جوج اكس محصوره ما بين زيرو و اكس اس ان ناقص جوج. مزيان. دابا بي شنو قالك؟ قالك كالكولي ليميت من ان فيغ بلوس لانفيني ديال اي ان. مزيان. دابا خصنا نحسب الليميت من ان فيغ بلوس لانفيني ديال اي لي ان. اذا هنا بي ما عرفتش واش تقدني هنا، ما تقدنيش حيت الليميت. غادي نرجع، غادي نمسح هادشي، هاد البرهان اللي درنا هنا، ولا ممكن هانتي نبدا بي كالكولي ليميت من ان فيغ بلوس لانفيني ديال اي لي ان. كنبدا نحسب هاد الليميت هادي. انا شنو عندي؟ عندي اي لي ان هي لانتيغرال من 0 ل 1 ديال اكس اس ان ناقص جوج اكسبونسيال ناقص جوج اكس دي اكس، وبينت هاد المتفاوته هادي. اذا نبدا من انا، نبدا من داكشي اللي مبينتو، حيت ا بي راه مرتبطين. نبدا من داكشي اللي بينتو. شنو بينت انا؟ بينت باللي كيلكو سوا اكس ابارتونون لانترفال 0 1 ياك، ان هاد اكس اس ان ناقص جوج اكسبونسيال ديال ناقص جوج اكس راه اصغر من او يساوي اكس اس ان ناقص جوج. هاد لاحظ معايا، عندي هنا اكس اس ان ناقص جوج في اكسبونسيال ناقص جوج اكس، وهنا اكس اس ان ناقص جوج في اكسبونسيال ناقص جوج اكس. شنو ناقصني هنا باش تولي ليا هنا اي ان؟ ندخل لانتيغرال من اش من 0 ل 1. اذا خصني ندخل لانتيغرال، كتدخل لانتيغرال عادي صافي على هاد المتفاوتات. اذا هنا لانتيغرال من 0 ل 1 ديال اش؟ ديال 0 دي اكس اصغر من او يساوي لانتيغرال من 0 ل 1 ديال اش؟ اكس اس ان ناقص جوج اكسبونسيال ناقص جوج اكس دي اكس، وهنا اصغر من او يساوي لانتيغرال من 0 ل 1 اكس اس ان ناقص جوج دي اكس. مزيان. اذا بالنسبه لي هنا غادي نرجع لهنا الاول، غادي نمسح هادشي. كامتحان يعني ساهل في المتناول ديال انه بنادم يجيب فيه 20 وكان عليه ساعه ونص، ما عاد كملش فيه ساعه ونص. الا رجعتي تشوف ليكواسيون ديفيرونسيال حتى هو كان تمرين ساهل صراحه. اذا بالنسبه لي هنا لانتيغرال ديال 0 هو كونستون، ولكن انا عندي دابا تكامل محدود ما بين 0 و 1. لانتيغرال من 0 ل 1 ديال 0 دي اكس راه هو 0 صافي. حيت هنا يمكن لك تخرج 0 هنا ويولي لانتيغرال ديال من 0 ل 1 ديال دي اكس. شحال هو لانتيغرال من 0 ل 1 ديال دي اكس؟ هو 1 ناقص 0 اللي هو 1. هو 1 ناقص 0 هو 1، وكاين واحد 0 برا. 0 في 1 راه هي 0. اذا هنا 0 اصغر من او يساوي لانتيغرال من 0 ل 1 اكس اس ان ناقص جوج اكسبونسيال ناقص جوج اكس دي اكس. فاش فكر اي ان، وهنا اصغر من او يساوي لانتيغرال من 0 ل 1 اكس اس ان ناقص جوج دي اكس. وشنو هذا؟ هذا راه هو يعني هنا اكس اس ان، لانتيغرال اكس اس ان شنو هو؟ اكس اس ان بلس 1 على ان بلس 1. هنا عندنا لانتيغرال ديال اكس اس ان ناقص جوج، يعني غتزيد واحد وغتقسم على ان ناقص جوج زائد واحد. يعني هنا اكس اس داك ان ناقص جوج زائد واحد على ياش؟ على هاد ان ناقص جوج زائد واحد من اش؟ من 0 ل 1. مزيان. اذا هنا ان ناقص جوج زائد واحد هادي كونستون ان غادي تخرج مكايناش، حيت اكس هو اللي كيفاري في هاد لانتيغرال. هنا اصغر من او يساوي هنا اي لي ان، وهنا اصغر من او يساوي هنا هاد ان ناقص جوج زائد واحد. شحال هي؟ ان ناقص واحد. هانتي واحد على ان ناقص واحد خرجات، اذا المقام خرج حيت ان ناقص جوج زائد واحد هي ان ناقص واحد. وهنا شنو غيبقى لي الفوق؟ اكس اس ان ناقص واحد، حيت جوج ناقص جوج زائد واحد راه هي ناقص واحد من اش؟ من 0 الواحد. ايوا اجي نحسبوا هاد التكامل حنايا شحال كيساوي. هذا هاد اكس اس ان ناقص واحد من 0 ل 1 شحال كيساوي؟ غتعوض بزيرو من بعد، غتعوض بواحد ناقص تعوض بزيرو. يعني هنا تعوض اكس بواحد، يعني واحد اس ان ناقص واحد ناقص عوض بزيرو، 0 اس ان ناقص واحد. هادي مشات لزيرو، وهنا واحد اس ان ناقص واحد راه هو واحد. يعني هادي شحال هي؟ هادي راه ما هي الا واحد. اذا شنو لقيت هنا؟ وهذه نتيجه مهمه، حيت ملي كتكون عندك واحد السويت ديفيني بون انتيغرال، الا ما قدرتيش تحسبها شوف ليكسبرسيون ديالها كما شفنا في الحصه السابقه، ضروري خصك تخدم لونكادغون. اذا هنايا الي ان باش لقيناها محصوره، راه محصوره ما بين 0 وما بين 1 على
ان ناقص واحد. اذا دابا الا بغيت الليميت ديال الي ان غندخل الليميت على هادوك ثلاثه. الليميت الي ان هي ال. الا كانت ال محصوره ما بين عدد وواحد العدد، فاذا ال هي نفس هذاك العدد اللي محصوره يعني به من هنا ومن هنا. هنا الليميت زيرو راه زيرو، غادي نمسحو هادشي. الليميت ديال زيرو راه معروف زيرو، والليميت من ان فيغ بلوس لانفيني د واحد على ان ناقص واحد شحال هو؟ واحد على بلوس لانفيني راه هو زيرو. اذا الليميت ديال الي ان شحال هو زيرو. نتا تكتب له بلي الليميت د واحد على ان ناقص واحد هو زيرو في بلوس لانفيني. الليميت زيرو راه هو زيرو حيت كونستون، الليميت كونستون هو كونستون. وهنا اذا الليميت ديال الي ان من ان فيغ بلوس لانفيني ديال الي ان شحال هي زيرو. صافي، حيت هنا محصوره ما بين الليميت الى ان محصوره ما بين 0 و 0، اذا راه هي 0. هاد النتيجه غنكتبها هنا حيت مهمه. الليميت الى ان هي 0. اش كيعني هادشي؟ ان السويت الى ان راه هي كونفيرجون، ياك؟ حيت ها هي الليميت ديالها كتساوي لينا عدد محدود ماشي بلوس ولا موال لانفيني، وهادي نتيجه مهمه نحتاجوها من بعد. اذا السؤال الثاني اللي قال لك مونطري كو بور تو ان ابارتونو ان بحيث ان ديك ان اكبر من او يساوي جوج، قلنا ان ناقص واحد الى ان كتساوي جوج الى ان زائد واحد زائد واحد على او او كاري. اذا هنا السؤال الثاني غادي نشوفو شنو قال لك بين. هادي اللي شافها وشاف معايا الفيديوهات السابقه راه عارف باش غيبينها بالبار بارتي. صافي، قلت لك فيما تكون شي حاجه يعني العلاقه ما بين اي ان بلس او اي ان كتخرجها بالبار بارتي. اذا بالنسبه ليا هنا شنو عندي؟ قال لك مونطري كو هنا جوج بي جوج عفوا هنا ان اكبر من او يساوي جوج، بين بلي ان ناقص واحد الى ان كتساوي لنا جوج الى ان زائد واحد، وهنا زائد واحد على او او كاري، بحيث ان او هو 2.71 73 بحال هكا. دابا باش غادي نخدم هادي بالبار بارتي خصني نخرج الى ان بلس 1 هي الاولى. اذا اجي نخرجو الى ان بلس بالنسبه ل الى ان بلس 1 كتساوي هي لانتيغرال من 0 ل 1. هنا هاد ان باش غنبدلها ب ان بلس 1 يعني اكس اس ان زائد واحد ناقص جوج، راه هي ان ناقص واحد. صافي، ان عوضتيها ب ان زائد واحد، وهنا ان زائد واحد ناقص جوج هي ان ناقص واحد مضروبه في اكسبونونسيال ديال ناقص جوج اكس دي اكس. وهنا تخدم البار بارتي. كي عاد درت خدم بالبار بارتي، البار بارتي اش كيقول لي؟ البار بارتي بالنسبه لي هنا يعني الا خدمنا البار بارتي خصنا ديك اللعبه ديال الباس يعني البولينوم كتسبق الاكسبونونسيال، يعني غنوضعو او هي البولينوم يعني هي اكس اس ان ناقص واحد، وبالنسبه لفي بريم غنحطو هي الاكسبونونسيال ديال ناقص جوج اكس. اذا من هنا شنو هي او؟ لانتيغرال ديال اكس اس ان ناقص واحد. شنو هي لانتيغرال ديال اكس اس ان ناقص واحد؟ هي داك ان هنايا سين بلاتي هنا هذه الداله يعني نحسبوا الاشتقاق عفوا، يعني نحسبوا الاشتقاق ديالاش ديال اكس اس ان ناقص واحد. شنو هو الاشتقاق ديال اكس اس ان ناقص واحد؟ الاس كيهبط يعني ان ناقص واحد كتهبط. الاشتقاق ديال اكس هو واحد في اكس اس ان ناقص واحد زائد واحد، ياك؟ ولا ناقص واحد انتي اف على بويسونس ان بريم. شنو هي ان اف بريم في اف على بويسونس ان موان زان. تبقى هاد العلاقه. اذا هنايا ان هي هبطات اللي هي ان موان زان هنا. الاشتقاق ديال اكس راه هو واحد، وهنا في اكس اس ان ناقص واحد هي اكس اس ان ناقص جوج. وبالنسبه لهنا شنو هو الاشتقاق ديال اكسبونونسيال ناقص جوج اكس؟ خصك تعقل عليه هذا. شنو هو الاشتقاق ديال اكسبونونسيال ناقص جوج اكس؟ هو يعني ولا عفوا لانتيغرال ديال الاكسبونونسيال ناقص جوج اكس يعني في راه هي واحد على اش؟ على الاشتقاق ديال هادشي. الاشتقاق ديال ناقص جوج اكس شنو هو؟ ناقص جوج، يعني واحد على ناقص جوج هي ناقص واحد على جوج في الاكسبونونسيال ديال ناقص جوج اكس. دير الاشتقاق لهادي عطاك هادي. الاشتقاق ناقص واحد على جوج اكسبونونسيال ناقص جوج اكس راه هي اكسبونونسيال ديال ناقص جوج اكس. يعني بالنسبه ليا هنا نطبق البار بارتي. اش كتقول لي البار بارتي؟ بلي اي ان بلس 1 اش كتساوي ليا؟ هي او فوا في، ونعوض من اش؟ من 0 ل 1. يعني هنا شنو هي او؟ راه هي اكس اس ان
ناقص واحد فوا في. شنو هي في؟ هي ناقص واحد على جوج اكسبونسيال ناقص جوج اكس. يعني ها هي ناقص واحد على جوج ممكن تخرج برا حيت كونستون، ها هي صافي. وهنا في ليكسبونسيال ديال ناقص جوج اكس. هادشي من اش من زيرو لواحد، راه اكس هو اللي كيفاري من زيرو لواحد ماشي ان. وهنا ناقص لانتيغرال ديال اش ديال هاد يو بريم فوا في. هنا عندي ناقص واحد على جوج كونستون كتخرج، ها هي تولي زائد واحد على جوج، حيت ناقص اللي كانت هنا مع ناقص واحد على جوج تولي زائد واحد على جوج. عندنا حتى داك يعني الضرب ديال هادو بجوج، داك اللي كونستون نخرجو. عندنا حتى ان موان زان كونستون غادي تخرج ياك. شنو يبقى لي؟ يبقى لي غير لانتيغرال ديال اش اكس اس ان ناقص جوج ياك في ليكسبونونسيال، حيت ناقص واحد على جوج خرجناها في ليكسبونونسيال ديال ناقص جوج اكس دي اكس من اش من زيرو لواحد. مزيان. اذا بالنسبه ليا هنا اي ان بلس 1 شحال تولي كتساوي ليا؟ اذا بالنسبه لهنا ناقص واحد على جوج ها هي، عامل هنا تبدا تعوض، عوض اكس بواحد، يعني هنا تولي واحد أس ان ناقص واحد في ليكسبونونسيال ديال ناقص جوج في واحد اللي هي ليكسبونونسيال ناقص جوج، ناقص تعوض بزيرو، يعني زيرو أس ان ناقص واحد في ليكسبونونسيال ديال ناقص جوج فوا زيرو. وهنا زائد واحد على جوج ياك ان ناقص واحد. هاد لانتيغرال من زيرو لواحد اكس أس ان ناقص جوج في ليكسبونسيال ناقص جوج اكس دي اكس ما فكرك في والو. لاحظ معايا لانتيغرال من زيرو لواحد اكسبونسيال ناقص ديال لا بويسونس ان موان دو ليكسبونسيال ناقص جوج اكس دي اكس. شنو هذا؟ راه ما هو الا الي ان. وهنا عندي هانتي عندي هاد جوج هنا في المقام، يعني هنا عندي واحد على جوج وهنا عندي واحد على جوج، نضرب كلشي في جوج. هنا جوج مضروبه في الي ان بلس 1 اش كتساوي ليا؟ هنا ناقص واحد على جوج في جوج هي ناقص واحد ياك. هنا واحد على بويسونس ان موان زان هو واحد، ليكسبونونسيال ديال ناقص جوج هي اكسبونونسيال ناقص جوج. مزيان. وبالنسبه لهنا ناقص زيرو هادشي كامل مشى لزيرو. هنا زائد واحد على جوج، ضربنا كلشي حنا في جوج ياك، يعني هنا هاد واحد على جوج مع جوج مشات، بقات هنا غير ان موان زان الي ان. حنا علاش كنقلبوا على ان موان زان الي ان؟ اذا غنجبدها من هنا. اذا ان موان زان الي ان اش كتساوي ليا؟ هاد ناقص او أس ناقص جوج غتجي من الطرف الثاني تولي هنا جوج الي ان بلس 1. وبالنسبه لهنا ناقص او أس ناقص جوج غتمشي للطرف الثاني تولي زائد او أس ناقص جوج. شنو هي او أس ناقص جوج؟ هي واحد على او أس جوج. هبطناها للمقام. وهادشي واش هو المطلوب مني ولا لا؟ راه هو اللي مطلوب مني هنايا. احنا خرجناه. دائما البارباتي كتخرجك من هاد العلاقه ما بين الي ان بلس 1 و الي ان. كتبدا من الي ان بلس 1 كدير البار بارتي وكتخرج العلاقه ما بين الي ان بلس 1 و الي ان. السؤال بي في هذا التمرين الثاني اللي قال لك اون دودويغ ليميت من ان فيغ بلس لانفينيت ان موان زان الي ان. خصنا الليميت هادي د ان موان زان الي ان. اذا كيفاش غنديرو نجبدو هاد الليميت هادي؟ اذا غنمسح البرهان هذا. اذا هنايا بي ياك خصنا نحسبو الليميت من ان فيغ بلس لانفيني حيت السويت ديال ان موان زان الي ان ديالت هادي. شنو هي؟ راه هي نفسها الليميت من ان فيغ بلس لانفيني ديالت ان موان زان الي ان. بالنسبه ل ان موان زان الي ان راه خرجت واحد العلاقه ديالها ضروري غنستعملها. شنو هي؟ هي نفسها الليميت من ان فيغ بلس لانفيني ديال جوج الي ان بلس 1 وهنا زائد واحد على او كاري. كنعرفو بلي الليميت في الجمع كتفرق على كل فونكسيون، يعني هنا وهنا جوج كونستون يخرج هي جوج في الليميت من ان فيغ بلس لانفيني ديال الي ان بلس 1 وهنا غتكون الليميت زائد ياك حيت هنا عاوتاني واحد على او كاري زائد الليميت من ان فيغ بلس لانفيني ديال واحد على او كاري. واحد على او كاري كونستون الليميت ديالها في بلس لانفيني راه هي نفسها. هنا بقات لي هادي، بقى لي عندي مشكل في هاد الليميت من ان فيغ بلس لانفيني ديال اي ان بلس 1. شنو بقينا؟ نقول له في شنو سؤال؟ في السؤال واحد بي صافي. دونك
واحد ب. السؤال واحد ب شنو القيمة؟ الليميت من ان فيغ بلوس لانفيني ديال اي ان اش كتساوي؟ زيرو. الوغ او اي ان كونفيرج فيغ زيرو، يعني راه متقاربة بجوار زيرو ياك، حيت الليميت ديالها في بلوس لانفيني هي زيرو. إلا كانت متقاربة بجوار زيرو يعني راه كونفيرج، فالليميت ديال إلي ان هو نفسو الليميت إلي ان بلوس ان، الليميت إلي ان بلوس دو، صافي. دونك الليميت من ان فيغ بلوس لانفيني ديال إلي ان بلوس ان شحال هو؟ راه هو زيرو، صافي. والليميت من ان فيغ بلوس لانفيني إلي ان بلوس دو راه هو زيرو. هي ماشي هكاك، علاش؟ حيت هي كونفيرج فيغ زيرو، عندها واحد الحد. إذا هاد الليميت هادي شحال هي؟ راه زيرو. إذا هنا الليميت، إذا هنا الليميت من ان فيغ بلوس لانفيني ديال اش؟ ديال ان موان زان إلي ان شحال كتساوي؟ هنا الليميت من ان فيغ بلوس لانفيني إلي ان بلوس ان بالنسبة لهادي الليميت ديالها في بلوس لانفيني شحال هي؟ هادي زيرو مضروبة في جوج زيرو، بقات لي غير الليميت من ان فيغ بلوس لانفيني واحد على او كاري كونستون. الليميت ديالو في بلوس لانفيني ولا في موان لانفيني ولا فيما كانت ديال كونستون راه هي داك الكونستون. إذا هنا واحد على او كاري، صافي. اذا هكا كنكونوا سالينا هاد ليكزامان هذا ديال لي كيستيبني من 2020 2021. التمرين الاول فيه راه هو هذا، والتمرين الثاني راه تلقاوه في البلاي ليست ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال. اذا الى حصه مقبله ان شاء الله.